السلام عليكم الإخوان والأخوات، كيف حالكم؟ أتمنى أن تكونوا إن شاء الله بأفضل الأحوال. ما زال الخير في بلادنا وما زال التضامن، وكل فيديو كنشوفوه كينسينا في الفيديو الآخر. الحمد لله. شاهدتم للتو قافلة من العيون، واحدة من أكبر القافلات اللي صراحة تقشعر لها الأبدان، اتجهت نحو المناطق المنكوبة، حيث أقلعت كما قلنا من مدينة العيون من قلب الصحراء المغربية في منظر رهيب، أكثر من 50 شاحنة متجهة نحو المناطق. وهذا الشيء الحمد لله ما كيزيدنا إلا فخرا رغم الحزن اللي كنعيشوه مع إخواننا هناك في المناطق المنكوبة. ودائما كنجدد التعازي الحارة لعائلة الضحايا، إن لله وإنا إليه راجعون. نقطة مهمة أننا نشوفوا جمعيات بحال هكا كيعملوا هاد التضامنات بهاد الطريقة هذه منظمة. مدينة العيون كيف ما شفتوا نظموا أكثر من 50 شاحنة ماشيين في أمان الله. إن شاء الله نطلبوا من الله سبحانه وتعالى أنهم يوصلوا بخير وعلى خير. وهذا اللي للناس اللي باغا تساهم وباغا تضامن وما عرفاش كيفاش لبيو، يعني تقريبا كل جميع المدن وكل منطقة او كل اقليم فيه جمعيات اللي كتنظم هاد القافلات هادي. نحاولوا ما امكن نتساعدوا معاهم باش داك التضامن ديالنا او داك التبرع ديالنا يمشي في الامان، ونعرفوا بانه غادي يوصل للمناطق المنكوبه، بحيث كاين الان الدولة ولات كتعمل بعض يعني نقولوا بحال تجمعات لهاد التضامنات اللي كتوصل تما في المناطق باش كيفرقوها على حسب كل دوار واش وصلت له شي حاجة ولا مازال. وكنطلبوا ان شاء الله يوصلوا بخير وعلى خير والسلامة، لانني شفت بعض حوادث السير هناك. نطلبوا السلامة ان شاء الله للجميع. وهذا الشيء هذا ما كيزيد الا فخرا لبلادنا الحمد لله، وعنده واحد الصدى كبير على المستوى العالمي وليس الوطني فقط. نلتقي في فيديو جديد.